هذا الشكر انا غادي نشكرها نحيو خونا عبد القادر في هذه المشاركه اللي شاركنا مع هذه الجمعيات. حنا مازال كان شي وجوه مازال ما شفناهاش، وحنا ما كنا غربة على هذا الشيء، على الوطن ديالنا. انا بعدا انا كنت غريب هذا الشيء ما كنتش عارفه، ونمثلو كان مع الشعب قادر. انا ما نعرفش هذه الغربه ديال الوطن ديالنا، ونشكروا كثر. وحنا ونشكروا الشعب السلام حتى وصلنا لهذا ان شاء الله، والصحافه اللي عرفناهم وشفناهم. ونشكروا الخوت ديالنا وجمعيه وجده والجهه الشرقيه، ونشكروا سيدنا الله ينصرو ويشافيه لنا، ونشكروا سي الصحافه. نشكر سي عبد على هذا اللقاء هذا التواصلي اللي تحول التعاونيات والجمعيات. ونشكر سي عبد رئيس جمعيه مغاربه الغد لانه صاحب واحد الفكره اللي كتأكد لواحد حاجه وحيده ونبيله هي الوطن، خاصه بعد الخطاب الملكي السامي الاخير اللي اكد على ان دائما الصحراء تبقى مغربيه الى النخاع. حنا من مدينه وجده كنضافوا الجهود وكنوحدوها من اجل غايه واحده ونبيله، هي اننا نرصدوا القضيه، ماشي نعرفوا القضيه الصحراويه، ولكن باش ناكدوا ان الصحراء مغربيه رغم الكائدين رغم الظالمين. كنأكدوا على ان الصحراويين من سكان الاقاليم الصحراويه هم مغاربه نحن وهم، من اجل هدف واحد هو تحقيق التنميه، تحقيق التواصل في ظل الاسره العلويه الشريفه، في ظل رايه المغرب بشعار الله الوطن والشكر. في لقاء متجدد مع اخوان في وجده ومع السيد رئيس لجنه الاسلام والدين، الذي نشكره دائما على الاستضافه المتجدده. اذا تفعيلا لما جاء في الخطاب الملكي السامي الاخير من مدينه عيون، نؤكد نحن فعاليات المجتمع المدني المشاركه في إحياء أيام التواصلية في نسختها الأولى للدفاع عن قضيتنا الوطنية الأولى اللي هي قضية الوحدة الترابية، تحت شعار جهات المملكة اعتزاز بالوطنية ويقين بقدسية الوحدة الترابية، ندافع على فكرة أننا كلنا مغاربة باختلاف الأطياف باختلاف التوجهات، تجمعنا في أرضنا المغرب راية واحدة حمراء تتوسطها نجمة خضراء تحت القيادة الفعلية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. نعزز موقع الجهة الشرقية كفاعل استراتيجي في التنمية. نرحب بكل الحضور الذين سوف يلبون الدعوة من أجل المشاركة في هذه الأيام التواصلية، ونمرر رسالة واضحة بأننا في المغرب نحن لحمة واحدة لن تكسر شوكتنا أية رسالة ملغومة، ولن يكسر تضامننا وتآزرنا وتآخينا أي أحد أو أي طرف تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس شفاه الله نصره وأيده. والسلام عليكم. نشكر الاخ اسلام واليونس على الاستضافه ديالو، وكذلك السيد رئيس جمعيات مغاربه التنميه السيد هذا المعروف، وقمنا رئيسات جمعيات شباب المسيره، وكذلك السيد اياس بلان رئيس جمعيات مراحل مدينه وجده، وكذلك الاخت فايزه مربوطه عن التعاونيات عرض لايف، وكذلك الأخ منير عن جمعيات مغاربة الغد. هذه المناسبة وتخليدا للذكرى الأربعين للمسيرة الخضراء المظفرة، وتزامنا مع الذكرى الستون لعيد الاستقلال المجيد،
نخلد هذه الأيام التواصلية في نسختها الأولى للدفاع عن قضيتنا الوطنية، وهي قضية الأم، التي أرضأت مجموعة من الجمعيات التي سبقت ذكرها أنها تخلد هذه الذكرى سنويا إن شاء الله تحت شعار جهة المملكة، اعتزازا بالوطنية ويقينا بقدسية الوحدة الترابية. ولهذا نشكر جميع الإخوان ونتمنى التوفيق والشفاء لصاحب الجلالة جميعا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. كما باسم جمعية الوئام بني درار بصفة المنسق العام لهذا النشاط الممثلة بالسيدة الرئيسة الاعتمادية، نظرا لظروفها الصحية هذا اليوم تقدر عليها المجيء معنا إلى مدينة الناظور، فنؤكد باسم جمعية الوئام على تضامننا ووحدتنا ومشاركتنا وعلى وحدة هذا البلد الآمن، وعلى أنه لن نتخلى على حبة رمل واحدة، كما قال المرحوم جلالة الملك الحسن الثاني رحمه الله وطيب ثراه: إنني قادر على أن أضحي بثلثي المغاربة لكي يعيش الثلث الآخر آمنا مطمئنا. فنحن المغاربة احنا مستعدين باش نموتوا على هذا البلد، وكنقولوها اليوم أكثر من أي وقت مضى. وما عندنا حتى شي لون سياسي، وما عندنا حتى شي واحد اللي غادي يعطينا، وما كنستناو حتى شي واحد باش يقدرنا. هذه بلادنا ما بلاد حتى شي واحد، هذا مالكنا ما مالك حتى شي واحد. حنا اليوم كمغاربه وصلنا بالافكار ديالنا والشيء اللي قدموا لنا سيدنا. الطرقات تشق من ميزانيه قداش اقاليم صحراويه، تنميه بشريه كبيره جدا. شقت الطرقات بمدينه وجده، والجميع يعرف ويعلم ما قام به أمير المؤمنين، لم يقم به أي حزب سياسي ولا أي لون ولا أي شكل. ونعتز بأحزابنا باختلافاتها واختلافات رؤى، ولكن نعتز بالحزب الأول والأخير، حزب جلالة الملك أمير المؤمنين محمد السادس نصره الله. إنه مشاريع كبيرة جدا وستحظى مدينة الناظور بالمشاريع الكبرى. إننا في انتظار الزيارة الملكية بفارغ الصبر، لأن مشاريع كبرى للقيام بمدينة الناظور، هذه المدينة العزيزة علينا، العزيزة جدا، وأتحمل مسؤوليته كاملة على أنني مستعد لأن أضحي بمالي وأولادي وأبنائي وبكل ما ملكت. وأقسم بالله العلي العظيم على أن هذه الكلمة كتخرج من أعماق القلب ديالي رغم التجربة ديالي، لأنني أنتمي إلى الجالية المغربية، 25 سنة مقيم بفرنسا، معلم سابقا بمدينة الناظور، مقاول ومجموعة من. ولكن قبل هذا قبل كل هذا الشيء كامل كنبقى مغربي ولد هذه البلاد، كنعتز بها، درت 34 دولة. لم أجد بلدا يمنحني جنسيته الأصلية لأنني ولدت فيه، فأعتز بمغربيتي وأفتخر بها. وهذا الكلام أقوله باسم جميع الجمعيات التي أمثلها. إننا نعتز ونفتخر بمغربيتنا، ونعتز بالمغاربة، ونعتز حتى بتلك القمامة والأزبال التي يلقي بها المغاربة. ولن نسمح للإرهابيين، ولن نسمح لداعش ولا لغير داعش، لا داعش ولا باعش، لن نسمح لأحد بأن يفجر وطننا أو يمس وحدتنا أو يمس أمننا. سنبلغ ونكتف الجهود داخل المجتمع المدني. المجتمع المدني أقوى من المؤسسة العمومية، أقولها، هذا شعار وهذا نداء إلى جميع المغاربة. اليد في اليد من أجل محاربة الإرهاب، اليد في اليد من أجل أن يبقى المغرب آمنا مطمئنا، اليد في اليد من أجل الصحراء المغربية، ليعود إخواننا من تندوه، ليعود إخواننا من مخيمات العار والدل، ليعود إخواننا من الجزائر. إن الجمهورية الديمقراطية الجزائرية نتقاسم كلمات الحب والود مع الشعب الجزائري الشقيق، مع إخوان الجزائريين، ولكن
لن نسمح للحكام والطغاة الذين يمسون قدسيتنا. نحن شعب متجدد، نحن الشعب المتجدد. المملكة المغربية عندها جذور ديالها، الدولة العلوية عندها جذور ديالها أبا عن جد، قدسية أصالة. التاريخ شهد، التاريخ كتب على أننا دولة كانت ولا زالت وستبقى. وأوقف بآخر كلامي لأن الدمع يريد أن يسقط من عيني على غيرتي على بلدي وعلى صحة ملكي، على صحة ملكي. إن كان الرب يسمع فالمرض الذي ألم به فليلم بي وليلم بنا جميعا، وليبقى ذلك الملك سالما. إنه لا حولة لي ولا قوة بيدي، وإن كانت الحولة بيدي أو القوة بيدي لطلبت أن أموت فداء له وفداء لوطني. لأنني أنا عندي غير 6 أولاد، 6 أولاد هم 7 وبا وما. هو عنده 60 مليون مغربي ولا 40 مليون مغربي، عنده 70,000 مليون عدو، وقدر نكونوا واضحين مع بعضياتنا، وقدر على أن يجمع ويوحد بيننا ويؤلف قلوبنا. وأحببناه بما قدم، أحببناه بما قدم الحرية والديمقراطية. ما نهضروش على الفقر والحبس والمخدرات، كاين حتى في أمريكا، كاين حتى في فرنسا، في جميع الدول. فلنكن واقعيين ونشوفوا المغرب فاش راه عايش. الحمد لله احنا عايشين في العصر الذهبي، وأقولها بكل اعتزاز، ملك من ذهب وعصر من ذهب وأنتم الذهب. فلنبقى ذهب ولن